نعرف نمثل ممكن؟ مثل يا حبيبي مثل نعمل ايه يا حبيبي؟ يا عم بس وترتين روح في هناك يا ترى اتأخر ليه؟ اتأخر ليه؟ اتأخر ليه؟ ده هو كان قايل لي هيجي الساعة 10 الساعة دلوقتي 10 ودقيقة 10 ودقيقة 10 ودقيقة بعد كده ما عادش هصدقك يا واحد مش مصدقك مش مصدقك يا واحد أنا جيت يا بيبي أنا جيت يا بيبي أنا جيت يا بيبي ايه اللي أخرك يا واحد؟ المواصلات كانت زحمة كانت زحمة كانت زحمة ما كل الناس بتركب مواصلات يعني هي جت عليك يا اخويا أصل القمصان رخم علي رخم علي رخم علي قول لي ايه اللي حصل؟ قال لي الأجرة بقت بجنيه بقت بجنيه بقت بجنيه جنيه؟ ده كانت بنص جنيه بقى كل حاجة بتغلي جت على المواصلات جت على المواصلات جت على المواصلات بس انت مش فاهم يا هندسه التمثيل مش كلام بس التمثيل ايقاع وحاجه فاحنا بنعمل حاجه انت لو واحد ايه ده؟ طلعهم يا ابني دلوقتي يا جماعة معانا انتوا مين؟ انت بتدخل الناس زينا من جوه احنا مش من هنا انتوا مش معانا المسابقة على فكرة. احنا الجيران احنا قديم يا جيران. مستعدين يلا قدامنا دلوقتي معانا جيران. وحش تاني ودلوقتي معانا الجيران. خش. اوفر تاني لغايه ما يعجبك يعني دلوقتي معانا الجيران. مش عندهم شقة ولا ايه؟ عاتبوني لحبك وقالوا